Même ال glaciol، الماء اللي كان دايرو لها في القرعة تاعو ما كانش داير لها الماء اللي ينصح به المصنع. المصنع يقول لك دير J12 ولا J13، هو كان داير لها الماء normal. هذاك الماء normal بالوقت بلا كون يمشي ب plus tard 10,000 20,000 ولا يدير له problème في circuit تاع الماء، parce que الماء normal وال glaciol، هذا glaciol او concentré، راهو شغل مdéveloppé او مخدوم على حساب ال circuit هذا. هو كي des fois client يدير الماء عادي، الماء تاع climatiseur ولا الماء normal ولا الماء تاع العين ولا بالمشيه، يدير له problème في les pipes تاع الماء، في ال circuit كامل تاع الماء، ça dépend. هذه هي. دوك نبدلوا له بومبا ونديروا له جديدة ونحيو له ال circuit تاع الماء اللي كان دايرو كامل، نفرغوه ونديروا له l'eau distillée J12 اللي ينصح به المصنع تاع هذه الطوموبيل. كيما هذه بولو فولكس فاجن ينصح به J12، J12 plus، هاو J12 développé. وكاينين كراز في الفولكس فاجن ينصح بهم J13. الماء تاعها تاع الموتور يجي J13، J13، J12. ما نقدروش نديروا لها الماء تاع العين. كان نديروا لها الماء تاع العين ولا نديروا لها l'eau distillée normale، plus tard يدير لنا problème في les dérites تاع الماء ولا في ال pompe à eau ولا في الرادياتور.